نزول البركات لك يا من استقمت على دين الله من السماء ومن الأرض. تجيك الخيرات من السماء ومن الأرض. قال الله عز وجل: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. نزل لك رزق من الله عز وجل من السماء ومن الأرض. يسخر لك الله عز وجل أهل الأرض كلهم لخدمتك. ليه؟ لأنه قلبك معلق بالله، أنت رباني. الله عز وجل يقول: ومن يتق الله إيش؟ يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يجيك الرزق من حيث ما تشعر.